السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس لو معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين اندي ديلور في التدريبات الشاقة يعني والتمزيق الشباك، رد على الناس اللي يتهموه باللي قال باللي انا ما نلعبش في l'équipe nationale، قال باللي انا سنيت باللي ما نلعبش. هذه اكبر كذبه، هذه تبين باللي ناس اللي راهم يهضروا لكم في الفيسبوك كذابين. ناس راك تشوف كيفاش هذاك الصحافي في فرنسا يخدم في ما عرفت وين يخدم، هذوك زوج الصحفيين اكبر كذابين ونصابين. وين يخرجوا ناس اللي كانوا ديلور بوزلوف تعايروا فيه، غدوه ان شاء الله يماركي تخرجوا كي ستاتيت او ديلور ماركا، ديلور دار passe، ديلور دار. تخدموا بيهم، تخدموا من تشكروهم وتعايروه كيما محرز، تشكروه تعايروه. هذه هي انتم، هذه عقليتكم كيما هكا. يا مكاش منها. الفريق النادي تاعك يمنعك في حاجة واحدة برك. روحوا قراو قوانين يا الجحوشه، روحوا دخلوا. هادو الناس اللي كذبوا عليكم والناس اللي امنتم، انا نسميكم جحوشه. روحوا قراو، ادخل للفيفا وشوف، دير traduction ساهل، كلش ساهل بالعربية، كلش يخرج لك بالعربية، كلش يخرج. انا كاين les commentaires يكتبوا لي بالفرنسيه، ندير la traduction نقراها بالعربية normal. دير كلش تخرج لك traduction، دير اكتب، دير شوف تعرف عرب قوانينها. يجي واحد يكذب عليك، انت كاين اللي كبير وتاع قاري وكلشي، يجي واحد يكذب عليك. ولا كاين اللي تيقول لك او صحافي فرنسي هدرها، ومن بعد صحافي هذاك فرنسي معصوم منزول ما يكذبش عليكم، كيما تاع تشينيكيطو هذاك اللي قال لكم باللي قال لهم هدر على ذاك والكر، ومن بعد زاد هدر على محرز، دخل محرز. الناس رفدتها وقال لك باللي حنا كان على بالنا باللي وين راهم اي تاع تشينيكيطو. الناس اللي يقول لك تشينيكيطو هدرها، تشينيكيطو وا تشينيكيطو، علاه تشينيكيطو فسر القران؟ ها تشينيكيطو كذب عليكم في طو يدير ديك الحملة طاك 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 وبعد هذا ما كان. دخل لي زالبو، دخل لي الجزائري وكبصو تشينيكيطو، هذا ما كان حسبي. هذا الصحافي كذاب، هذاك الصحافي اللي يخدم ديك كذاب اللي نشرها وقال لكم باللي كيسموه ديلور، قال باللي انا ما نلعبش وسنيه بند. هذه اكبر كذبه. كاينه حاله واحدة برك اللي النادي تاعك يمنعك، نقول الالعاب الاولمبية ما عندوش الحق، ما عنده الحق ما يطلقكش. بصح date FIFA، les matchs amicaux، les matchs officiels، تجي تقول لي باللي يا النادي ما يفرش عليك هذو صوالحها، والله ما يفرضهم عليك كاع، وممنوعه. يا يتعاقب اللاعب يتعاقب 3 سنين، والنادي 3 سنين وغرامه ماليه. هذا الشيطان اودي، هاودي وصابوكم اغبياء كاع كيما كنا الناس واحد يكومونتي لي انت يا سيد تاع ديلور انت من ايه، الناس بالخف لا اله الا الله. ولد عمي يا ولد عمي بزاف اخويا، بالخف درتو على اللعاب. انا كي شفت هذاك مؤمن هذاك يعاير استاد، علاه عطيتوه فرصة، عطيتوه فرصة خليتوه يلعب. انا على بالي باللي غير مرغوب فيه، انا قلت لكم النهار الاول ديلور غير مرغوب فيه، ديلور غير مرغوب فيه. هذه نقولها لكم ونعاود، غير مرغوب فيه ديلور. انا علاه نتوما جاتكم حاجة bizarre، غير مرغوب فيه ديلور، ماشي باغيينو ديلور صحيح. نتوما راكم حاسبين بلي ديلور ماشي باغيينه. ديلور في النادي لعابه، في المنتخب لعابه هما معروفين، اللي يتصوروا في السليبات ويرسلوهم في الانستغرام، ماشي باغيين ديلور. هذا مكان ويحكموا بحكامهم، ما كيقولوا بلي لعاب فلاني لعاب فلاني، ما كاش والله ما يجوا. عقلية تاع 86 تاع ماجر وتاع فري وتاع قندوز وتاع ما خاصناش لعابه محترفين، والله لا تعاودت. انا علاه نبدا نقول لكم يا جماعة. ماذا بينا اللعابه كاع يكونوا متكونين في الخارج، يكونوا متكونين في اوروبا. انا كونسيب من يدير قائمة تاع 23 لعاب قاعد تكون قابله عليهم مدام سولي، القابلة تاعهم مدام اللي تقطع لهم السرة يسموها مدام سولي. فيطو l'équipe nationale، فيطو l'équipe nationale تمشي. هذه هي، هذه متالي كاع. الشيطان لعاب مسكين، تيخرج لك واحد كان يظل ينبح عليه، تيقول لك ديلور مشي ما راش محقور، وانت اش دخلك؟ وانت وين على بالك باللي مشي محقور ولا مشي محقور؟ محقور تشهدوا شهادة الزور، نتوما ناس تشهدوا شهادة الزور. انا ما يكونش على بالي ديك خطره، ما كاش على بالي، قلت يا ودي ما على باليش راه صاري، بصح ضربكي على بالي. ودخلنا كثر خير الناس، ودخلنا للفيفا وراولي قالوا لي هاكي دير كي دير، دخل شوف، دخلنا شفنا يعني قوانين. الناس اللي تهدر باللي ديلور سنيا باللي ما يلعبش Coupe d'Afrique، نقول لك روح شوف واحد 200 يلحسك. هذه اللي نقولها لك، ناس تشهدوا شهادة الزور. ديلور راه يتريني وراه يقطع في الشبك، وديلور دايما والله العظيم الا دعوته لا خلصت، والله دعوته لا خلصت. المظلوم دعوته والله لا خلصت. خاطش علاه رانا نشوفوا اللي دايما دايرين مشاكل ديلور والله ما راهم يمركو، تاجت بيناتي باش مركاوها، وإلا مركاوش contre النيجر غدوه ان شاء الله هما مركاوش. جيبوتي الناس مركات، اللي ما مركاش مركا contre جيبوتي. هيا الناس تتمركي بيناتي، الناس تمركات بيناتي. والله دعوتو لا خلصت. خاطش انا كي نقول لكم باللي ديلور غير مرغوب فيه، نهار اللي نعاودها لكم كاين اللي يقول لي انت تهدر، انا نهدر في الصح. اي انا والله ما على بالي بواحد ندخلكم دابا صحابكم راكم غالطين. انا كيما نهدر كيما نهدر في الزنقة نهدر كيما تبغي. انا نقول لك جمال بالماضي نهار اللي قالوا له على بنزيما، بنزيما قال لهم لا عندنا صحافي سبق، قالوا عندنا ديلور، قالوا لا تقول ديلور، قالوا عندك بونجا وعندك اسلام سليماني، ديلور troisième choix، ديلور troisième choix. انا كنت نهضر لكم على فارس، قلت لكم باللي فارس الزعف النهار اللي جا وبن سبعيني مريض من راسو ولعبه titulaire وبن والاخر ها راه هدر هذاك مومن، قال لهم مشاكل تاع الاخر ما كاش باغي يجي خاطش علاه ما ولاش يلعب، وعنده الحق، هو عنده الحق. كي واحد يلعب في لازيو رديتوه يلعب في نادي مجهري، لازيو رديتوها ما كان والو، لازيو رديتوها انتوما، لازيو رديتوها ما كان والو، في طعم فارس ما يبان باللي ما كان والو. ومشي رده جمال بالماضي غير هكا، رده اللعب تاعو ماركا deux buts، الناس قالوا تهضر عليه، رده اللعب تاعه، رده اللعب تاعه، رده ماشي نتوما رديتوه، رده ولا زعامه ولا باش يلعب. قالوا انا كي تعيط لي لعب titulaire، ما تعيطليش remplaçant. هذه باش ندخلكم مليح بريسانكم. وديلور كاينه المكانة تاعو احسن كاع من، شوف كاع اليوم يلعبوا في الهجوم، ديلور راه plein، راه كاع خير منهم، ديلور كاع راه خير منهم. خاطش علاه ديلور كي يجي في القائمة ما يلعبش، وكي يكون مليح في النادي تاعو ما يعيطولوش، ما يعيطولوش. والله انا نقول لكم انا سييتها شحال من خطره، العام اللي فات مي كان يماركي ما عيطولوش، بالعاني ما عيطولوش، في طو ما يلعبش، في طو ما يماركيش، في طو ما يبينش، في طو من بزاف صوالح، بزاف صوالح، بزاف صوالح. حذاري من الحقره، الحقره ماشي مليحة، الحقره ماشي مليحة. انا نقول باللي نقولها ونعاودها، ديلور محقور، اللي بغى ينطح راسو في الحيط ينطح راسو في الحيط، اللي باغي يضرب راسو في الحيط الله يسهل عليه. ديلور محقور، انستغرام، الشعر، راخر، اي غاديك انا نحوس نلعب، انا نحوس انا اللي marquer يدخلها في الشبك، نحوس اللي marquer يدخلها في الشبك. نبقى معاكم، ما يبقى انا معاكم، نبقاو نحفظوا فيكم بالرخرة ب les couches ولا تربع غاديك.